يوم السبت من الأسبوع الثاني من الخماسين المقدسة. الشبع بالرب. أنت يا رب تشبعني من دسم نعمتك ومن صخرة حبك، فتشفيني وتخلصني من الفساد، فأذبح لك ذبيحة التسبيح، وتفتح بصيرتي فأتبعك، وأثبت فيك وأشبع بمجدك، أمتلئ بسلامك وأخدني بكنزك، وألتهب بنار حبك، وأبتهج بك وأراك، وأحبك من كل قلبي، وأحب كل إخوتي، وأتهيأ لاستقبالك ممنطقاً حقوي ومسرجاً مصباحي. وأنت تخرجني من السجن وتعلن لي أسرار ملكوتك، وأنت تغلب أعدائي بقوتك ونعمتك. ربي يسوع اشبعني واروني وانقذني في غربة هذا العمر حتى أعبر إليك.